فور ايه ده بس يا فوزيه اللي انت رايحه تجيبيه ب 350 جنيه؟ طب ما انا ب 100 جنيه بس اقدر اخليكي تعملي 3 كيلو من البيجي فور. شايفين البيجي فور بتاعنا ناعم نواعم؟ شايفين؟ بصي البيجي فورايه بتتحدث عن نفسها، تتكلم عن نفسها. شايفين شكل البيجي فورايه عامله ازاي؟ دايبه دوب يا بنات. هاتي كده بقى ورقه وقلم وتعالي بقى انا اقول لك المقادير اللي انت هتنزلي تجيبيها من العطار او السوبر ماركت. اول حاجه هنجيب كيلو من الدقيق، 750 جرام من الزبده، اي نوع زبده تحبيه، فرن، صني او كريستال او جنه. الاربع انواع معاكي، عندك زبده صني وعندك زبده فرن، عندك زبده كريستال وعندك زبده جنه. انا عن نفسي اشتغلت بالشغل بتاعي دوت، والشغل دوت اللي بطلع منه اوردرات بعمل من زبده جنه او زبده صني او زبده كريستال. انا ما بجيبش الزبده اللي سعرها عالي قوي. انت حابه تجيبي الزبده حتى لو بلدي انت حره، بس انت عايزه توفري هتجيبي اي زبده من الزبده اللي هي اللي في السوق العاديه خالص. تمام. هتجيبي منها 750 جرام من الزبده، وهتجيبي 4 بيضات وكيس فانيليا واحده بس. حابه تشتري سكر البودره من بره تمام، مش حابه تشتري سكر من بره بودره من بره، هي كوبايه سكر بودره بس هتطحنيه عندك في المفرمه وهنشتغل شغل هيبقى زي الفل. هتطلعي من تحت ايديكي احلى بقطعه بين البيجي فور. شايفه البيجي فورايه؟ بصي بتتكلم عن نفسها، بتتحدث عن روحها. يلا تعالي بقى كملي معايا اخر الفيديو عشان تعرفي هتحطي ايه على ايه عشان تطلعي. هنا هو بقى عشان نعمل معانا احلى بيجي فور، انا هنا معايا 2 كيلو من الزبده. انا مش هستعملهم كلهم، انا بس بوريكم نوع الزبده اللي انا بستعمله. انا هنا جبت قالب من الزبده الصني وجبت قالب من زبده جنه. هبتدي كده ان انا اقسمهم بالنص، لان انا كنت اول مره استعمل زبده صني فكنت الصراحه خايفه من جودتها، فاخدت نص زبده من صني ونص زبده من جنه. قلت بحيث ان لو صني طلعت جودتها مش عاليه زبده جنه تسند للطعم شويه. بس ما شاء الله الاتنين طلعوا حلوين جدا وكان ميكس هايل يا بنات. يعني تقدري تستعملي اي نوع زبده في البيجي فور، بس اهم حاجه تكون جودته كويسه. هبتدي كده ان انا اكسره كده بالسكينه، لان احنا كنا مطلعينه من التلاجة ونفس الوقت بدرجه حراره المطبخ. زبده البيجي فور بتكون يعني بدرجه حراره المطبخ وبنفس الوقت تكون ساقعه ماسكه نفسها، علشان خاطر ما نضطرش ان احنا نحطه في التلاجة علشان خاطر يجمد ان احنا نشتغل بيها على طول. بعد ما كسرناها بالطريقه دي هننزل بكوبايه ونص من السكر البودره. سكر البودره على كوبايه ونص من السكر على كميه الدقيق اللي احنا نعملها اللي هي كيلو ونص، حلوه جدا. ما تحاولوش ان انتوا تكتروا السكر فيه. وهنبتدي ان احنا نضربه بمضرب البيض لغايه لما ينعم معانا ويندمج كده السكر البودره مع الزبده ولونه يفتح معانا شويه زي ما انتم شايفين كده. اول ما نوصل للمرحله دي هننزل ب2 صفار بيض، وهنبتدي ان احنا نضربهم في بعضهم كويس لغايه لما صفار البيض الاقيه اختفى معايا خالص. يعني احس كده ان اللون الزبده والسكر معايا لونه مصفر كده شويه وبقى كريمي جدا من صفار البيض. هنزل كمان ب2 عدد بياض كامل، يعني بيضتين كاملين. انا هنا نزلت ب3 بيضات كاملين عشان عملت كيلو ونص، بس طبعا البيضه الثالثه نزلت بيها بعد كده عشان انا طبعا عملت الكيلو ونص. انا هنا بقول لك مقادير الكيلو، يعني كل اللي انا ماشيه معاكي كده بيه كده ده كده مقادير الكيلو. يعني كيلو الا ربع من الزبده، 4 بيضات، كيلو من الدقيق، رشه الفانيليا. هنبتدي كده بقى بعد ما نعمل معانا الزبده والسكر مع بعضهم كويس جدا والبيض، هنبتدي ننزل بكيلو ونص من الدقيق، وهنبتدي نقلبهم بالطريقه دي كده لغايه لما الدقيق معايا يختفي خالص. هبتدي ان انا هنزل بنص كميه الدقيق التانية. كل ما نص كميه الدقيق تختفي معايا هنزل بالكميه التانية، بحيث ان في نوع دقيق بيحب السوائل ونوع دقيق تانية لا، يعني ممكن دي يستكفى مثلا بالزبده كده والاقي العجينه بتاعتي كويسه ومش هنزل بالكميه كلها. وممكن دقيق تانية انزل مثلا بكيلو من الدقيق ومعلقتين او 3 معالق. اول ما توصل معاكي للمرحله دي ان هي عجينه طريه جدا في ايدك وفي نفس الوقت ما بتلزقش في قلب ايديك، يبقى انت كده عجينه البيدي فورم بتاعتك زي الفرن. مش محتاجين بقى نحطها في قلب التلاجة ولا اي حاجه خاصه، ان الزبده بتاعتنا اصلا كانت ساقعه وفي نفس الوقت بدرجه حراره الغرفه.
هنا هوت هنبتدي ان احنا بقى نشكل الاشكال اللي انت عايزاها بقى. مكنه طبعا البيجي فور بتبقى معاكي كذا شكل، انا بحب الشكل ده جدا. هبتدي هنا بقى ان انا افك المكنه بتاعتي عشان خاطر ابتدي ان انا انزل بيها بالعجين. الناس اللي مبتعرفش تستعمل مكنه البيجي فور، مكنه البيجي فور يا جماعه هنفكها بالطريقه ديت، وهنبتدي ان احنا ننزل بيها بالعجين بتاعنا، نحطها كده نكبسها كده بالعجين. بس نوت فيها حاجه مشرشره، تمام. الحته المشرشره دي بتبقى ليها عدله، يعني ليها عدله كده اهوت على المكبس اللي انت بتكبسي بيه البيجي فور. لو لفيتي الحته المشرشره دي الناحيه التانية مش ليها عدله المكبس بتاعه البيجي فور، مش هتنزل معاكي والمكبس دوت مش هيكبس، فانت تفتكري انها باظت. لا، هي ما باظتش ولا حاجه، هي الحته المشرشره دي كده اهوت بتبقى ليها عدله اللي هي عدله على المكبس على طول، زي ما انا ما هوريكي كده اهو بالظبط. بصي الحته المشرشره اهيت، تمام. هتعدليها على الحته اللي انت بتكبسي منها بالطريقه دي كده اهو، بدال اتظبطت الحته المشرشره على المكبس، يبقى انت كده بصي هتنزل معاكي وهتبقى معاكي زي الفل. هتبتدي بقى ان انت تشكلي البيجيفورايه بتاعتك زي ما انت عايزه. اللهم بارك، البيجيفورايه نازله معايا حلوه جدا كده اهوت. هتضمني البيجيفورايه بتاعتك لا هتنفش معاكي ولا هتكبر ولا هتسيح، لان في ناس كتير جدا بتعاني ان البيجيفورايه بتاعتها بتبقى سايحه كلها على بعضيها في الصاج. ليه؟ لانك انت مش ماشيه على المقادير مظبوطه. اهم حاجه في العجينه بتاعتك بعد ما تعجنيها ان انت تبقى عجينه طريه جدا وفي نفس الوقت ما تلزقش في ايديكي. اول لما تلاقيها عجينه ما بتلزقش في ايدك وفي نفس الوقت طريه، يبقى انت كده اهوت عجينتك مظبوطه جدا ومشيتي على المقادير صح. هنا هو بقى هبتدي ان انا اغير الشكل من الشكل اللي انا كنت عاملاه، واحط شكل الورده زي ما احنا ما متفقين. الشكل يا بنات اللي يريحك تقدري انك انت تستعمليه، وكلها هتطلع نفس النقشه اللي انت شكلتي بيها، لا هتنفش معاكي ولا اي حاجه خالص. بالنسبه بقى للناس اللي بتقول البيجي فور بيتحط له بيكنج باودر، البيجي فور ما بيتحطلوش بيكنج باودر خالص. هي مقادير البيجي فور 4 حاجات: سمنه، زبده، والبيض والفانيليا والدقيق. هي دي عجينه البيجي فور بتاعتنا. محدش يحط يا جماعه بيكنج باودر، انتوا كنتوا هتقلبوه بسكويت على طول وهيفنش معاكي ومش هيبقى حلو. هنا اهوت كده زي ما انتم شايفين، لو في اي حاجه طلعت منك مش مظبوطه تقدري تشيليها من الصاج بكل سهوله، وتقدري تستعملي وترجعي يعني عجينه تاني، وتقدري برضو تمشي خطوه بخطوه زي ما احنا ماشيين كده اهو. كده خلاص احنا خلصنا البيجي فور بتاعنا. السوا بتاعه اللهم بارك جميل جدا، وطالع شكله يا بنات تحفه جدا يجنن زي ما انتم ما شايفين كده اهوت. يعني اللهم بارك، الكميه طالعه حلوه جدا. من 1.5 كيلو دي عملت اكتر من 4.5 كيلو من البيجي فور. وطبعا ابتدينا بقى ان احنا كده نلزقه بقى بالمربى، وعندك مربى الحليب والفارماسي، فكل دوت كده هو بيفرق معانا جدا في الطعم والشكل والريحه. بصي هتشكليه بقى زي ما انت عايزه بالظبط كده اهوت. قومي كده بقى تشجعي، وقومي هاتي مقاديرك. المقادير سهله جدا وبسيطه. البيجي فور هي كلها 4 مكونات، هتنزلي تجيبيها من عند العطار وهتيجي تعملي لاولادك احلى بيجي فور هياكلوه في حياتهم من ايدك انت يا ست الكل. واملي بيتي خير وفرحي اولادك، وكل سنه وانتم طيبين. ومن الفيديو دوت للفيديو الجاي هسيبكم في رعايه الله، ويا رب ان شاء الله كده تعملوه، ربنا يحسن ما بين ايديكم. واللي يعمل البيجي فور يكتب لي في الكومنتات طلع معاه عامل ازاي، بس امشي على المقادير مظبوطه عشان خاطر تطلعي احلى بيجي فورايه من ايدك يا ست الكل. وكل سنه وانتم طيبين. احنا كده خلاص خلصنا حاجه العيد كلها، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.